أنا ملاك. أنا خلود. أنا عمون. أنا أحمد. فقدت أخ عزيز وغالي على قلبي. ابني مفقود من 5 سنين مهند. فقدت خيي من 8 سنوات. فقدت ابني من 6 سنين. فقد جوزي من 5 سنين ونص. ربيته كل شهر الردر لحتى صار شهر فدت بيديني ما فيها دم أمر. كان حامل جزء كبير وأنا ما كنت حاسب هالشي ولهلق لا عرفت هالشي. يعني حارق قلبي عليه كثير يعني، بس بدي أعرف إنه طيب أو ميت. ما فيني إني أظني أفكر بيه لهالدرجة. أيام ما كنا نقعد نشرب شاي هاي كانت أحلى أيام بالنسبة لإلي كثير. والمحشة والكبة أكثر شيء عودي كثير كثير يحبون. عم نحس في أشخاص كثير عم نفقدهم يوم ورا يوم. صفت أيام كلها ذكريات بالنسبة لنا. فقت الحياة من دونك يا عمري. ما فيني أعيش بدونك. الله يفرحني بطلعتك يا رب. وقت بدي أشوفهم بدي ما أبكي، بدي زلغيت، بدي أفرح. ضمه ما بحكيش. والله لا أقطع السمح بحور وروح شوفه وروح جيبه حطه بقلبي مثل ما حفلته 9 أشهر بقلبي أحمله كل الحمر. اشتقت لك بحبك، رجع أقعد مع أولادك، تساعدني بتربيتي. أنا تبت لحالي، بحبك كتير.